معناها استراحة، مو هيك انتم قعدتوا. يلا رحت اوزع لكم واجبات القرية عليكم، ومثل ما تعرفون انتم المختار الله يحفظه قال لابن عاقول انت وجماعتك لازم تحمون القرية من الغريب ومن العدو. نعم استاذ. اخويا يا كريم انت عليك البوابة مال القرية، ما اريد كان من يكون يطبلها. وانت يا كرار عليك تفتر لي بالقرية، تفتح عيونك زين، وما اريد منا ولا منا، تكمش لي شكو شاردة وواردة. صار سيدي. يلا الى الواجبات در عادة شر. ولك ما اشوف من عمل عمر. ولك يا ما اشوف. طالع لك يا عدوي، طالع طالع لك يا عدوي، طالع طالع لك يا عدوي. شوف الخجل، شوف المستحة، شوف الخجل اليوم حتى العباء ما ذابتها. آخ آخ أموت عليك، أنت حبي الأبدي، أنت حبي الما ينسي. حبيبي ما طول هيك تحبني يبدا تجي تخطبني، لأن الخطابة رايحين جايين وأنا على مودك جاي أرفضهم. هاي السالفة العوجة اللي يسمعها يقول مشايتها واقفين سرح. ايش قلت؟ لا لا ماكو شيء. صاير حب وغزل هنا، خلنا نادي استاذ عاقول بسيطة. الو الو استاذ عاقول، هل تسمعني اجب؟ نعم كرار، نعم اسمعك. نقطة 5555. حول حول، صدت لي حالة بالقرية مشتبه بها حب وغزل. ها ايه ظل مكانك، استلمت الحالة استلمت، ابقى مكانك جايك. صار استاذي صار. اخي كريم جيب القوات كلها وعوف البوابة وتعال يمي، اكو حاله صايرة بالقريه. شجتك عفو استاذ، عفو استاذي، ما ادري ما ادري. اخ يا ابويا ظهري، شجتك ما تقول لي استاذي كسر ظهري. هذول اللي قلت لك عليهم. يلا وليك اطبق السويتش بالجراج وجيب لي السيارة. شنو هو؟ العفو، اطبق السيارة وجيب لي السيارة. يا اخوي تظل يمك. اشهق بيك واخاف اشهق واخاف من النفس تزهق يا كاغد لا تسالمني، بس تلزم ايدي عرق وتطبق وحيرا بيك وشيف لك يا المطبق. هاي ايش بيك استاذي؟ لا ما بي شيء، بس تدري استاذي الحب حلو. ماكو احلى من الحب، اكو احلى من الحب، بس هذا الحب موش حلال. ليش استاذي مو حلال؟ هذا الحب مشاعر مزيفة. شنو هاي؟ من انتم؟ احنا حراس القرية، انا كرار وهذا عاقول. الله يطيح حظك يا كرار، ولك الصوت مو بيك، الصوت بالمختار اللي عينك عنصر امني بالمنطقة. ليش استاذي؟ ولك اكو واحد يعطي معلومات المنطقة واستخبارات المنطقة للعدو. هم صدق. امشي تماخسز. اوه هذا ابو نرجس جيراننا، ولك شو تسوي هنا؟ لا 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 ماكو شيء ماكو شيء. يلا ابو نرجس لا تظل تمتمت، لا اوديك الخيمة الاحتراف واخليك غادي تحترف من تلقى نفسك. استاذي شنو من تلقى نفسك؟ ها من تلقى نفسك يعني تلقى نفسك. يلا يلا خذوه خذوه ودوه للخيمة وتعالوا وراي. سوالف حلوة. حبيبتي تعال خلينا نقعد ونسولف. حبيبتي. ها عمري. تدرين ايش قد احبك؟ ايه؟ تدرين انت حياتي، اصلا الحياة بدونك ظلمه، لا فوق كل هذا انت حياتي بقلبي. حبيبي ايش وقت تخطبني؟ اهلي صاروا يشكون بي، حتى بعد ما اقدر اطلع. اوه هيا تلزمها وقالت تعال اخطبني. حبيبتي يا عمري اصلا علاقتنا صار لها 5 7 سنوات، خلينا نركض شوية واجي اخطبك بعد 5 سنوات. شنو؟ لا احبك واحب كل من يحبك، واحب ورد الجوري لانه بلون خدك، احبك احبك. اعضك واعض كل من يعضك، واعض خشمك اليابس عبن بلون وجهك، اعضك. تنطل؟ لا انا عقول. شنو؟ نقطة 555. أجب، تم إلقاء القبض على حسين أبو خشم. مو عيب عليكم؟ ما تستحون على رواحتكم؟ أنت أبو نرجس ما استحيت على روحك، ما قلت عيب، وفوق كل هذا مصادق لك بنية او شردت البنية. هسه البنية وين القاها بالله؟ لا مو بس هاي استاذي، وفوقاها متزوج وعنده جهال. سمعتوا؟ فوق كل هذا عندهم جهال. انت بالله ما استحيت على روحك؟ ما اختشيتي؟ مصادقت لك واحد خشمش كبره؟ مو عيب، عيب عليكم. انت بالله خشمك ايش كبره؟ مصادق هاي البنية، ما استحيت على روحك؟ سيدي احبها والله احبها. حبتك حيه حيه حبتك. مو عيب عليك تضحك على البنية، تفررها بالشوارع، عدها بيت ابوها وتروح تخطبها؟ عيب، استحوا، عيب، اخجلوا. وين القيم؟ وين المبادئ؟ وين رقمك؟ شنو؟ العفو، وين الشيف الرجي؟ شو؟ اتصال مهم. ها؟ ايه؟ ها؟ ها؟ ايه؟ خيرك استاذ عاقول. انا بوق ولكم مطي مستهتر طاب للقرية. شلون؟